Bon، السلام عليكم خوتنا، عودة بارديلو من جديد، هو خليل العمارنة. خوتي، هذه بلعباس City، ورانا ان شاء الله باذن الله تعالى رانا غادي نحللوا لكم في la Coupe du Monde، وراكم عارفين انا وخليل supportons l'Algérie. هذه. نحللوا لكم في la Coupe du Monde وغادي نديروا حصة يعني كي يقول لها تحليل تروطوار. تحليل التروطوار. تحليل تاع les Algériens كي حلوا البلاطه. طرق هزلية خوتي. هذه هي. وهو معكم خليل العمارنة، تفضل خليل. هيا abonnez جماعة كاع، غادي ان شاء الله نديروا لكم حاجة كيما تاع beIN Sports هو في قهوه، راك فاهم عقلية تاع les Algériens. Abonnez كاع خوتي وقارعوا جديد. طرق هزلية خوتي، رانا معكم والراسيتير خوتي، الراسيتير فيها تحيا l'Algérie. هذه هي تال الصباح فردينو. تال الصباح خويا، انا supporter الجزائر. Supporter l'Algérie حنايا، ما كان لا l'Argentine لا والو. خوتي دعم و j'aime وغادي نضحكوكم ان شاء الله. هذه هي. ان شاء الله غادي نضحكوكم، غادي تسلوا، منها تفرح تتفرج ومنها تسلى. منها تضحك. لكن en famille. هذه هي فردينو.